السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نعطي لكم مشكلة الصوت في البي او اس 2015. كاين سما بزاف من الناس اللي انستالاوها منا وشي ما خرج لهمش الصوت. ليسونسيال هو سما حاجة اللي عنده الفيشي هذا، هذا يقدر يحل مشكلة الصوت اللي عنده الفيشي هذا. بصح كاينين اخرين كيما انا ما كانش عندي الفيشي هذا الفيشي ما كانش، كانوا عندي غير هذا، بصح انا ما كانش عندي. ليسونسيال راح نعطيكم لكم كيفاش تكريو الفيشي هذا. شوف، تجيو لجوجل تكتبوا ديريكت اكس 9 0 سي او بي او اس 2015 وتجيو lien deuxième télécharger gratuitement direct 9. كليكيو ليسونسيال تخرجوا في النت تيليشارجي gratuitement، تهبطوا له، تجيو ها هي كي تيليشارجي. كليكيو هنا، كليكي سي، ليسونسيال تهزوه. انا ديجا سما هزيتو سي بون، مانيش راح نهزيه دوزيام فوا. تهزو الفيشي هذا نورمال، ومن بعد تروح عند الفيشي، الفيشي ها هو كليك. واش ديرو؟ تكريو ان دوسي في البيرو، تكتبو فيه مون دي اي اس دي، ومن بعد تكليكيو على لوجيسيال، ديرو يس، ومن بعد تروحوا للدوسي اللي كريناه في البيرو، تروحوا تفتشوا عليه بيرو، ها الدوسي، ديرو اوكي. تخليو لي فيشي يتحملوا في الدوسي هذاك، ها نجيو نلقاو لي فيشي هذوك، فوالا ليسونسيال. ومن بعد توجد سيدي تهز لو دوسي هذا، كوبي، تروح للجو، دير اوفري لومبلاسمون دو فيشي، تحل، دير لو كولي ديجا هاكي كان عندي، اي ابخي تروح دي اكس سيت اب، يعني ديريكت اكس سيت اب، كليك عليه، وي جاكسبت لي تيرم دو كونترا، سويفون، تخليوه يتحمل نورمال حتى تخرج لك ترميني. من بعد كي تخرج لك ترميني تروح نورمال، تحل الجو تاعك، تلقى باللي الصون رجع. فوالا فوالا ليسونسيال. هذه هي العمليه، وان شاء الله تكونوا فهمتوا، باسكو هذه هي لا بريمير فوا نتاعي. علي باي.